كلكم تكونوا بخير وعلى خير وما خاصكم حتى خير. كيف العادة عواشركم مبروكه، صيام مقبول ان شاء الله علينا وعليكم. نتمنى النهار ديالكم يجي الصعيب الصيام، الله يدخلو علينا وعلينا بالهنا والصحة وباش ما تمنينا ان شاء الله. هنا كما شفتوا معايا غادي نشارك معكم حريره مغربية حامضه. نحاول نقرب لكم الكاميرا خوتي كما كتشوفوا معايا. على بركة الله، هنا غسلت الطنجره ديالي على بركة الله. هنا كما شفتوا، اول حاجة غادي ندير شوية ديال الزيت، الصراحة كتجي زوينه، وغادي ندير واحد سميتو الماء. انا هكا كندير لها، صراحة كتجي زوينه. كما شفتوا معايا عندي الماء بحال هكايا. شفتوا هنا كما شفتوا معايا عندي الحمص مفسخ ومقاد. عندي هنا كرافس، شفتوا كنديرو في الفريغو خوتي لان وجدتو على حساب رمضان. هادشي اللي كاين اخوتي. كما شفتوا غادي ندير شوية ديال الكرافس، عندي هنا قزبور ومعدنوس. نتمنى الفيديو يكون واضح. كتعرفوا الحريره الحامضه كتبغي الربيع، وهادشي اللي كاين. هنا كما شفتوا معايا عندي هنا بصله، كما شفتوا انا بصله ما غاديش نقطعها، غادي نخليها بحال هكا لانه غادي طيب وغادي نطحنها. المهم غادي نخليكم من بعد تشوفوا الفيديو. هذه كما شفتوا غادي نرميهم هكا من بعد ما غسلتهم، شفتوها. هنا عندي العدس غادي نعاود نشللو. هادشي اللي كاين. هنا كما شفتوا رميت العدس ديالي، غادي نحيد. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك. عندي هنايا خرقوم، هنا كما شفتوا معايا دابا غادي نضيفها فوق البوطه خوتي وغادي نسد عليها كما قلت. غادي نحاول نقرب لكم الكاميرا، شوف غادي نضيفها فوق البوطه حتى تبدا تصفر باش نحيد هذيك المطيشه اللي فيها مع البصيله. وهانتوما معايا، نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. وهادشي اللي كاين، شاركت معكم فقط الطريقة ديالي ديال الحريره الرمضانية، وهادشي اللي كاين. المهم انا غادي نرجع معكم اخوتي. شفتوا معايا من بعد ما درت الحريره دزت معكم باش ندير الشهده. من بعد ما دفيت الحليب، عندي هنا كاس ونص ديال الحليب، عندي هنا الخميره. انا كندير كما كنقولوا، عيني ميزاني، يعني معلقه على حساب الجو وعلى حساب الا بغيتوها، توجد دغيا. هادشي اللي كاين. هنا كما شفتوا عندي شوية ديال الملحة، وهنا كما شفتوا غادي ندير شوية ديال السنيده باش كتحمر لكم. صراحة هاد الشهده كتجي زوينه، كتجي مفوخه. هنا كيما شفتوا معايا عندي دقيق، علاش؟ باش تنفع ليا هذيك الخميره اللي درت. هادشي اللي كاين. هنا غادي نحرك مزيان بحال هكا باش نحرك ديك الخميره، عاد غنضيف عليها هاد سميتو هاد الدقيق هذا كيما شفتوا معايا، بسم الله، باش تخمر. عاد غادي نكمل المكونات اللي خصني نضيف مع هاد الشهده هادي. ونتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ويعجبكم. شاركت معكم الفطور ديالنا، لان كتعرفوا اليوم الاول في رمضان يعني كيكون شوية كيكون الانسان مازال ما استعدش للفطور وهذه راكم عارفين. هنا كما شفتوا معايا يعني درت شوية ديال الدقيق باش نفعل ليا ديك الخميره. دابا كما شفتوا غادي نغطيها وغادي نخليها ترتاح من بعد ما خلطت هذاك الدقيق مع الخميره مع السكر سنيده مع شوية ديال الملحة وهذا الشيء اللي كاين. هنا كما شفتوا معايا غادي ناخذ بلاستيكه، غادي ندير لها بحال هكا حتى تخمر ليا، نضاعف الحجم ديالها، عاد غادي نكملها في المكونات ديالها. هادشي اللي كاين، ونرجع معكم اخوتي. معايا خوتي عندي شوية ديال الدقيق وشوية ديال الفورص ديال الحلوة، غادي ندير بوطات صغار معمرين، وعندي شوية ديال المليحه كما شفتوا معايا، وغادي ندير الخميره ديال الدار راكم عارفين باش يخمر لينا البطبوط ديالنا. وهذا الشيء اللي كاين. هنا كما شفتوا غادي نعجن هاد العجينة هذه، بسم الله. يعني انا كندير واحد الكمية اللي هي بسيطة بزاف باش ما يشدش لينا الصراحة. يعني انا في واحد القضية كندير عيني ميزاني دائما لانه باش ما تشيش لينا النعمة. راكم كتعرفوا دابا في هذا الشهر المبارك الصراحة كخصنا نديرو القياس باش ما تشيش لينا النعمة، لان رغم كنديرو القياس كتشيط، لانه الناس دابا مازال ما بداوش على رمضان راكم عارفين. وهادشي اللي كاين. انا كما تنقول دائما كندير شوية في كل حاجة باش ما تبقاش لي. وهادشي اللي كاين، تضيع ما داروش الله خوتي. وهادشي اللي كاين. وكما قلت في الاول راه كنشارك معكم اي حاجة درتها في الدار هاد الطريقة. كل لقطة كنبغي ناخذها من كل اتجاه وكل بلاصة باش كتشوفوا معايا كيفاش كنوجد فطوري. وكل واحد راه خيرو في دارو، كنشاركو فقط غير كل الافكار. وبالنسبة للمبتدئات يعني، اما بالنسبة لي هما معلمين تبارك الله، كما تنقولوا راه الندم ما كتشرفش، لانه الانسان قد ما تزداد في العمر هو كيستمع، لان الودن هي اللي ما كتشرفش. والله يجيبها الصحة والسلامة. هادشي اللي كاين اخوتي. هنا كما شفتوا بعد ما جمعتها اخوتي غادي ندخلها في واحد البلاستيكه حتى هي، وغادي نخليها ترتاح كما شفتوا معايا باش ندير فيها بيضات صغار. هادشي اللي كاين. يعني كندير هنا شوية. هادشي اللي كاين. تاعكم. هنا كيما شفتوا معايا كي جات، غادي نحاول نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا اخوتي. شفتوا يعني كتجي هشيشه، شفتوها مع سخونه. سمحوا لي، غندير ليها شويه ديال العسل. كتعرفوا وقت الفطور هذا لانه قريب يدوي. انا درت ليها، شربتها بشويه ديال العسل كما شفتوا معايا، ما حدا باقا سخونه. هادشي اللي كاين، نتمنى الفيديو يعجبكم، وهادشي اللي كاين، بالصحه والراحه. شفتوا وهنا كيما شفتوا معايا من بعد ما غادي نحيد هاد سميتو الشده. هنا كيما شفتوا معايا من بعد ما وجدت ميني بطبوط، من بعد ما وجدته درت فيه الكبده وعمرته بالبطاطا مقليه مع شويه ديال الدجاج، شويه الخس. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وهنا كيما شفتوا معايا ها هي الحريره ديالي، الصراحه كتجي خاطره. ما بقى لي نقول لكم الا بالصحه والراحه. الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تبخلوش على بلايكات. الى اللقاء.